نحن طالعين فوق. اكلنا ورحنا هلا قاعدين هيك يعني عم بالسوبر ماركت قاعدين عم نتسوق. جماعة طبعا هون فوق في هذا عم نلعب عم نتسوق، في حمام وفي يعني غرفة هيك للصلاة. بس يا جماعة ان شاء الله عجبكم الفيديو، كان مفاجأة كثير بسيطة. بس.